العلبة تبدا بسبعة، تبدا بنبيل. شوف خويا، النساء قوامون على الرجال، ولا الرجال قوامون على النساء، دو يتقلبها هي. عندها الحق تبدا بنبيل. نحي نبيل من الطريق. كان عندنا واحد اسمه رؤوف، دوك اسمه نبيل. نبيل نحيه من الطريق، نستعرب بك. ما نسيتيش يا اخي. واش ما نساتش؟ les boîtes. ما خرجوا ما على بالهاش وقيله. ما على بالهاش، ماهيش سامعه. لا au contraire هي على بالها. لا سامعه. حابة السبعة تنتحيك من الطريق خويا. تفضل سي نبيل. ما كاين لا ميلفوي لا كرواسون لا غريبيه، تفضل. C'est pas possible. Mais c'est pas possible. شو يدير هذا؟ كيش راك دير خو؟ يا خدام.